السلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كاملات بخير وعلى خير، ولقاكم فيديو ديالي في احسن الاحوال وبصحه جيده. اليوم غنشارك معكم وصفه زوينه بزاف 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 ومن المجربات عندي وديما كنديرها فيما يوصل لك الوقت ديال البرد والليالي. كنديرها في الثلاجه، كتقوي المناعه البنات، خطيره بزاف بزاف بزاف. يعني كتمنع السعال، الكحبه، الزكام، يعني العطيس، الحلاق، الدراري الصغار الكبار. يعني شي حاجه زوينه بزاف بزاف ما كتقطعنيش. ديما كنديرها في الثلاجه وكنستعملها في هاد الوقيته ديال البرد. كنتمنى البنات غير تجربوها، راه المكونات ديالها بساط بساط بساط، المفعول ديالها زوين، كتقوي لنا المناعه ان شاء الله. وحتى الناس اللي مثلا ضربهم برد ولا فيهم كحبه الزكام حتى هي غادي تنفعهم مزيان. وما نطول عليكم بزاف، اول حاجه كنحتاجوا الحامض وكنحتاجوا السكينجبير. كما كتشوفوا الحامض قطعته دوائر، ولكن قبل ما نقطعوه البنات كتغسلوه مزيان، يعني كتغسلوه ديال بصح، حيت كما كتشوفوا راه ما غنحيدوش ليه القشور ديالو. والسكينجبير حتى هو كنقي واحد القطعه صغيره وكنقطعها طرفات صغار. وكنحتاجوا واحد القرعه ديال الزاج نعقموها. كيفاش نعقموها البنات اللي ما كيعرفوش؟ يديروها في واحد الكاسرونه وفيها الماء، ويديروها في كلبوطه تقريبا مده 20 دقيقه، ومن بعد يخليوها، يحيدوها من هذاك ويحطوها في واحد المنديل نقي حتى تبرد تماما. وديك الساعه هي والغلاقه ديالها البنات، وهذيك راه تكون تعقمت. هذه هي الطريقه اللي كندير. كما كتشوفوا من بعد ما عقمت القرعه وغسلت الحامض كما قلت لكم مزيان، قطعته دوائر رقاق، غنحاول نستفهم بحال هكا في القرعه. كنحط وحده في القاع وكنحط دوائر في الجناب، يعني تقريبا 4 دوائر على حسب الحجم ديال القرعه. هادشي كيبقى البنات الكميه ديال الحامض وكميه ديال السكينجبير والمكون الاخر العسل كيبقى على حساب الكبر ديال القرعه. انا هادي راه كافياني، كدير لي مده طويله. هانتوما غنقول لكم الطريقه ديال الاستعمال ديالها. المهم حطوها كما بغيتو، عندكم الاختيار. انا هنا كنستفها بحال هكايا، ومن بعد كنحط واحد شويه ديال السكينجبير، ما كنكترش بزاف. ودابا غنضيف العسل البنات يكون من نوعيه جيده، يعني ما يكونش هذاك العسل ديال السكر، يعني ما يكونش العسل اللي غالي بزاف، ولكن يكون شي عسل يكون زوين، الماركه زوينه وحتى الكاليتي ديالو زوينه باش ينفعكم ان شاء الله. كما كتشوفوا راه كميه كتبقى على حساب كل واحد وعلى حساب الحجم ديال القرعه. وكنعاودوا نحطوا تاني قطع ديال الحامض الوسط، وكنعاودوا نحطوا تاني سكينجبير، وكنضيفوا تاني العسل. كنبقاو غاديين على هاد الطريقه حتى نكملوا القرعه كامله وتعمر كامله. كما كتشوفوا في كل طبقه ديال السكينجبير كندير تقريبا 2 معالق ديال العسل ولا 3، نغطيها بالحامض، وكنعاود نديرو تاني الحامض في الجناب حتى نكمل هذيك القرعه كامله. من بعد البنات هاد القرعه كما قلت لكم كنسدها وكنخليها في الثلاجه. كنخليها مده ديال 3 ايام عاد كنبدا نستعملها. يعني ما كنستعملهاش في هذيك الساعه مباشره، كنسد عليها وكنديرها في الثلاجه لمده 3 ايام. عاد غنقول لكم الطريقه ديال الاستعمال ديالها البنات. كما كتشوفوا كنضيف العسل مزيان باش داك الشيء كامل يعمر لينا بالعسل. وداك العسل تقريبا راه هو اللي غنحتاجوه بزاف. كاينين 2 طرق ديال الاستعمال، انا كنديرهم بجوج، نتوما تختاروا اي طريقه. عمرتها مزيان كما كتشوفوا بالعسل، سديتها بالحامض، صافي. دابا راه القرعه سالات، غنديرها في الثلاجه كما قلت لكم، كنخليها مده 3 ايام، تقدروا تخلوها حتى اكثر. عاد بداو تستعملوها. شنو كنديروا البنات؟ كناخذوا واحد الكاس ديال الماء يكون سخون، كنحلوا هذيك القرعه وكناخذوا شويه ديال الحامض، شويه ديال السكنجبير ومعلقه صغيره من هذاك العسل. هادشي كامل كنديروه في كاس ديال الماء سخون. يعني كنحلوا هذيك القرعه، كناخذوا واحد شويه ديال العسل، شويه ديال الحامض وشويه ديال السكنجبير، غير شويه من الحاجه على حسب كل واحد وشنو كيبغي، المذاق واش مجهد ولا لا. كنديروا في واحد كاس ديال الماء سخون، كنخليوه حتى يدفى على حسب اللي نقدروا نشربوه، وكنشربوه كنصفيوه وكنشربوه. راه كيجي المذاق ديالو حلو وكيسخنكم، والله الا زوينه البنات، غير جربوه ما غاديش ندموا. الطريقه الثانيه اللي بغيتو الدراري الصغار ياخذوها، كتاخذوا هذاك العسل اللي مرقد تما، كتاخذوا منه شي شويه وكدهنوا به الخبز. يعني بلاصه ما تدهنوا بالخبز مثلا بالعسل العادي ولا بكوفيتير ولا بشي حاجه، هذاك العسل اللي في وسط هاد القرعه اللي طالق فيه السكنجبير وطالق فيه الحامض، كدهنوا فيه الخبز
وكتاكلوه عادي يعني بلا حامض بلا سكينجبير، كتاخدوا غير هذاك العسل بوحدو وكدهنوا به الخبز وردوا عليه الخبره البنات. التقويه ديال المناعه خطير بزاف بزاف بزاف، خصوصا في هذا البرد. ما غادي يطرى لكم حتى حاجه ان شاء الله، غير جربوها وردوا عليه الخبر.